يا أهلا بيكم كل الناس اللي بيسمعوا بودكاست الكتابة فكرة، وحلقة جديدة من حلقاتنا اللي بنتكلم فيها عن الأفلام والمسلسلات ورسائلها. النهاردة هنتكلم عن فيلم، هو الفيلم نزل السنة اللي فاتت في أغسطس 2023، بس هو مؤخرا نزل على منصة نتفليكس، فهنتكلم عنه بتفصيل أكتر بعد ما كل الناس تقريبا اتفرجت عليه. وهو فيلم وش في وش. فيلم وش في وش بطولة محمد ممدوح، أمينة خليل، أسماء جلال، أحمد خالد صالح، محمد شاهين، محمود الليثي، سامي مغاوري، خالد كمال، ودنيا سامي. الفيلم تأليف وإخراج وليد الحلفاوي. وليد الحلفاوي دي أول تجربة تأليفية ليه، لكن على مستوى الإخراج هو أخرج أكتر من عمل قبل كده، منهم مسلسل سوبر ميرو، ومسلسل في بيتنا روبوت، وفيلم علي بابا. بتدور أحداثه حوالين الزوجين شريف وداليا اللي في يوم من الأيام بيتخانقوا خناقة عادية زي أي اتنين متجوزين، لكن فجأة الخناقة بتكبر وأهل شريف بيجوا البيت وأهل داليا بيجوا البيت، والموضوع بيبتدي يكبر ويتطور وبيتطور أكتر لما بتحصل مشكلة ما بتخليهم كلهم يتحبسوا في نفس البيت لمدة ليلة بحالها ومحدش يقدر يخرج من البيت. فايه اللي ممكن يحصل لما يتجمع كل الناس في البيت ده وكلهم مشحونين وكلهم بيتخانقوا يبقى وشهم في وش بعض لمدة ليلة بحالها؟ ده اللي بنشوفه في أحداث فيلم وش في وش. في الأول بقى كانت الناس أول ما شافت فيلم وش في وش قالوا ده هيبقى نفس بقى قصة مسلسل الهرشة السبعة وبتاع والكلام ده كله، لأنه نزل بعد المسلسل تقريبا، ولأنه طبعا بيتكلم عن المشاكل الزوجية وكده. لكن خلينا نقول إن فيلم وش في وش مختلف في حاجات كتير. أولا فيلم وش في وش قدر إن هو يكون فيلم كوميدي في معظم أوقاته. الفيلم فيه لحظات كتير جدا من الكوميديا. الفيلم مكتوب بشكل حلو قوي. خلينا نقول ان وليد الحلفاوي قدر ان هو يكتب الفيلم حلو. الفيلم تقريبا بتدور احداثه كلها جوه الشقة، احنا ما بنطلعش الا في 3 مشاهد او 4 مشاهد، فاحنا تقريبا طول الفيلم احنا في شقة، احنا طول الفيلم محبوسين في مكان. والنوعية دي على قد ما هي بتبقى صعبة، على قد ما هي لما بتتنفذ صح بتبقى حلوة جدا جدا. وده اللي حصل في فيلم وش في وش. الفيلم مكتوب حلو، الفيلم تطور الأحداث فيه وتطور الشخصيات، كل حاجة مكتوبة في الفيلم وماشية بشكل تدريجي كويس. لحظات الانفجار اللي حصلت في الآخر، في لحظة انفجار معينة في الآخر حصلت بشكل كويس جدا، اتمهد لها بشكل كويس جدا على مستوى الكتابة، وده دليل ان الكتابة كانت كويسة جدا. فلما حصل المشهد ده اللي بقول لكم عليه، او لما حصل موقف ده بالتحديد اللي بقول لكم عليه، حسيت ان ده طبيعي، ده كان المفروض يحصل من بدري، لان الكتابة مهدت لده بأكتر من شكل في الأول. فده كان ذكاء كبير جدا من الكتابة. عشان كده بقول ان الكتابة كانت متفوقة جدا في الفيلم. الكتابة كانت حلوة، تطور الأحداث كان حلو، العلاقات ما بين الشخصيات اتبنت بشكل حلو، رسم الشخصيات نفسها حلو. في أول الفيلم انت تقريبا قدرت ان انت تتعرف على الشخصيات كلها بشكل سريع وبشكل حلو، وعرفت سمات كل شخصية وايه الحاجات المميزة فيها. وفي شخصيات انت عرفت الحاجات المميزة فيها من غير ما تتكلم. يعني على سبيل المثال شخصية سلمى اللي هي قامت بدورها أسماء جلال، انت أول ما شفت الشخصية يعني فهمت أبعاد الشخصية دي عاملة ازاي. فدي كانت حاجة واضحة. طبعا أنوشكا أول ما هتشوفها هتفهم شخصيتها عاملة ازاي، هي شخصية أرستقراطية جدا وهي لايقة قوي على الشخصية. والحقيقة ان كل الممثلين انكاست قوي، كله محطوط في دوره اللي لايق عليه قوي. بالنسبة بقى للكوميديا، فرغم اننا ما عندناش ممثل تصنيفه كوميدي في الكاست غير تقريبا سامي مغاوري ومحمود الليثي ودنيا سامي، ومحمد شاهين كان مصنف في بدايته كوميدي لكن دلوقتي ما بقاش كوميديان، يعني ما بقاش مصنف كوميديان، مش ان هو ما بيضحكش. فرغم ان احنا عندنا الممثلين المتصنفين كوميديا قليلين، لكن الفيلم فيه لحظات كتير جدا بتضحك، وفي ممثلين كتير مش كوميديانات لكن كانت ليهم مشاهد بتضحك جدا، منهم خالد كمال على سبيل المثال، وكمان محمد ممدوح اللي كان ليه لحظات كوميدية حلوة قوي. فدي كانت برضو حاجة موفقة من الكتابة، ان هي قدرت تخلق المواقف اللي تضحك. معظم الكوميديا قايمة على المواقف اللي بتضحك، عشان كده الكوميديا حاضرة في الفيلم بقوة. ما عندناش افيهات بتترمي كتير، في كده شوية حاجات طبعا اللي هي بتترمي الحاجات الدبل مينينج كده علشان تضحك، حاجات فيها ايحاءات بمعنى اصح، مش كتير. لكن خلينا نقول ان المواقف اللي مكتوبة بشكل حلو، فانت ضحكت من مواقف كتير مكتوبة بشكل حلو، وفي نفس الوقت في توازن. يعني المفروض ان الفيلم بيستعرض مشكلة بين 2 متجوزين هم خلاص على وشك ان هم يتطلقوا. فطبعا حد يقول ازاي كوميديا تكون موجودة؟ الكوميديا موجودة بشكل هنا منطقي، يعني انت الكوميديا مش مقحمة، الكوميديا محطوطة في مكانها الصح والدراما في مكانها الصح. يعني مش واحنا وسط احداث دراميه بنلاقي افيه اترمى، ومش وسط ما احنا في الكوميديا بنلاقي فجاه الدنيا بقت دراما.
لا خالص، الدنيا ماشية بتوازن. حتى لما بيكون في حاجة كوميدية بتحصل وسط الدراما دي بتبقى حاصلة بشكل مظبوط وبشكل صح وبموقف مكتوب صح، فبالتالي انت لما بتضحك من كتر سوداوية الموقف، يعني كوميديا سودا كده، مش بتضحك علشان الموضوع هزلي. فدي كانت حاجة الفيلم نجح فيها جدا والكتابة نجحت فيها جدا. على مستوى الإخراج وليد الحلفاوي قدر ان هو يخرج الفيلم بأفضل شكل ممكن، رغم صعوبة طبعا ان انت طول الفيلم في مكان واحد، لكن هو كان قادر ان هو يسوق الممثلين ويقودهم في المكان بشكل كويس، ونحس ان احنا كمان محبوسين معاهم في الشقة وعايشين معاهم في الشقة، بان احنا بقينا نتنقل اكتر من اوضة، نشوف اكتر من زاوية، فاحنا حسينا اننا بقينا جزء من العالم ده، ودي حاجة كويسة جدا. الموسيقى التصويرية طبعا كانت من خالد الكمار. طبعا يعني خالد الكمار مؤخرا ابتدى يشتغل في اعمال اكتر، والحقيقة هو فعلا اعماله كلها حلوة، والموسيقى بتاعته من الحاجات دايما اللي بخرج فاكرها من اي فيلم او مسلسل. الاداءات التمثيلية كلها حلوة، كلها بلا استثناء، مفيش اداء سيء، الاداءات مظبوطة زي ما الكوميديا والدراما كانوا مظبوطين كتابة، الكوميديا والدراما مظبوطين في الشخصيات. في شخصيات ما طلعش منها كوميديا كتير زي أمينة خليل مثلا، لأن ما لهاش مواقف تستدعي ده، على عكس محمد ممدوح اللي كان ليه مواقف كتير استدعت ده. في نفس الوقت سامي مغاوري رغم ان هو مصنف كوميديان لكن ما كانش بيحاول ان هو يضحكك، هو كان برضو بيشتغل في اطار الشخصية وفي اطار المواقف، ودي برضو كانت حاجة كويسة. عشان كده بقول ان كمان الاداءات التمثيلية كانت حلوة جدا، وده لان الشخصيات اتكتبت كمان حلو، فالاداءات التمثيلية قدرت انها تتألق وتطلع احسن ما عندها. وعلى سبيل المثال برضو خالد كمال زي ما قلت من شوية ان هو ليه مشاهد ضحكتني، مع انه من الممثلين الجادين جدا لكنه ضحكني في مشاهد كتير، والحقيقة هو من الممثلين اللي بحبهم جدا ودايما تواجدهم بيكون قوي جدا. بشكل عام الاحداث وكل حاجة مكتوبة حلو، التطور العلاقات ما بين الشخصيات حلو، يعني مش زي ما الشخصيات ابتدت انتهت، لا احنا شفنا تطورات حصلت في العلاقات ما بين الشخصيات، نظراتهم لبعض اختلفت، تعاملهم مع بعض اختلف، اللي كان ما بينهم مشاكل صفوها وفي اللي كان ما فيش ما بينهم مشاكل لكن ابتدت تظهر مشاكل وهكذا. فالدنيا بشكل عام كانت كويسة. وسط كل ده بقى هل الفيلم فيه رسالة؟ الفيلم فيه رسالة، الفيلم فيه اكتر من رسالة، بس خليني اقول كده على الحاجات اللي شدت انتباهي. اول رسالة شدت انتباهي في الفيلم ده هي الخناقات. ازاي نتخانق؟ انا عارف ان السؤال غريب والله، يعني ايه ازاي نتخانق؟ بس السؤال ده يعني للمرتبطين وللمتجوزين، لازم يبقوا عارفين ازاي يتخانقوا. احنا بنتخانق ليه؟ احنا بنتخانق علشان طرف يطلع صح، ولا بنتخانق علشان واحد يدي التاني على دماغه، ولا بنتخانق عشان نوصل لحل؟ لو كانت الاجابة دي هي الاخيرة يبقى احنا كده في الامان، لان اساس الخناقات او ان احنا نفهم ازاي نتخانق هو اننا نبقى عارفين ان احنا بنتخانق علشان نوصل لحل، مش عشان حد يثبت ان هو صح. ودي اهم نقطة لازم اي خناقة بين اتنين متجوزين او مخطوبين يبقوا عارفينها، ان احنا لما بنتخانق بنبقى عاوزين نوصل لحاجة، انما الخناق في المطلق كده ما ينفعش. وبرضه لما نخلص الخناق اللي هو بنتعب كده خلاص، احنا عمالين نتخانق بقالنا 3 ساعات فتعبنا فقررنا ان احنا نتصالح عشان هنجنا ونسيب المشكلة ما نحلهاش، فده برضه بيخلق مشكلة بعدين، مشكلة مش هتحسوا بيها دلوقتي لكن هتحسوا بيها قدام. فدي برضه فكرة مهمة، فلازم برضو نبقى عارفين ان الخناق لازم يبقى مفهوم احنا بنعمله ليه، بنتخانق علشان نوصل لحل. زي اللي حصل في الفيلم، هما كانوا في الفيلم بيتخانقوا عشان مشكلة معينة في الشقة، هما كانوا كل واحد بيحاول يثبت ان هو صح، لكن في الاخر ما وصلوش لحاجة. لكن لو كانوا بيحاولوا ان هما يوصلوا لحل يرضيهم هما الاتنين، اكيد ساعتها كانت هتفرق. محاولة ان انت تتخانق وتفرض عضلاتك او ان انت تبان صح سواء من الراجل او الست، نهايتها ما بتكونش كويسة، لان انت بتكون بتتخانق عشان تثبت تفوقك بس، لكن في الاخر انت بتخسر اللي قدامك. يعني لو انت انتصرت عليه انت هتبقى انتصرت بس هتبقى خسرته هو، فدي هتبقى مشكلة مش هتعرف تحلها. انما لو خناقة عادية وعرفنا ان احنا نحلها مع بعض، دي ساعتها اللي هنعرف نلمها. ودي كانت اول رسالة. تاني رسالة هي ان انت برضو ازاي تتخانق. ودي برضو هفهمها لكم، ان احنا لما نتخانق نحاول ان احنا ما ندخلش اطراف كتير في الحكاية. بمعنى ايه؟ في الفيلم احنا لما شفنا الخناقة في الاول ما بينهم هما الاتنين، الامور كانت ماشية طبيعية، بعد كده شفنا اهلها جم واهله جم، وشفنا اصحابه جم وصاحبتها جت، وشفنا الموضوع بيكبر. في لحظات ذكية جدا السيناريو حطها لشخصيات محمد ممدوح وأمينة خليل، ان هما كانوا بيبصوا للي بيحصل باستغراب. في اوقات كتير كانوا بيسيبوا الناس هي اللي بتتخانق وهم اللي قاعدين ساكتين، هم مش فاهمين ايه اللي بيحصل. حتى أمينة خليل نفسها قالت في وقت من الاوقات
انا كنت فاكراها خناقه عاديه وهتعدي، وده معناه ان هي كانت مقتنعه ان دي خناقه وهتخلص وبعد كده هنتصالح والامور هتنتهي وكأن شيئا لم يكن. لكن هي فجأة لقت الموضوع ان احنا وصلنا للطلاق وبنفكر الولد هيعيش معايا ولا معاها، فكانت حاجه غريبه جدا. وده قدرت أمينة خليل ان هي تعكسه بشكل كبير جدا، لان شخصيتها كانت قادره ان هي تعكس ده اكتر كتابيا اكتر من شخصيه محمد ممدوح. فده بيأكد على حاجه مهمه قوي، ان الخناقات مش محتاجه برضو اننا ندخل اطراف فيها. في اوقات كتير تدخل اطراف ممكن يسبب ان الخناقه تكبر بلا سبب. في ناس بتقول لا طب ما هو لازم يجيب حكم من اهله وحكم من اهلها وهكذا، او يجيبوا حد يحكم ما بينهم وكده، بس مش في كل الاوقات. لان انت لو عملت كده في كل خناقه هتحس ان كل خناقه كبيره، انما لو عملت كده في الخناقات الكبيره ده هيبقى منطقي، انما مش في كل خناقه. لان في اوقات كتير انت ممكن لما تدخل اطراف من بره ده يتسبب ان الخناقه تكبر، وده مش عشان الاطراف دول وحشين او علشان هم عاوزين يضروك او يضروها، لا خالص، بالعكس ده ممكن يكونوا بيحبوكوا جدا، لكن للاسف هم بحسن نيه ممكن يبوظوا الدنيا، لان ساعتها الخناقه بتكبر والعمليه بتوسع وبنلاقي نفسنا دخلنا في مشاحنات ومشاجرات، وده اللي حصل بالظبط في الفيلم وتوضح. فعشان كده فكره ان تدخل اطراف كتير في اي خناقه ده شيء مش حلو. لازم نحاول خناقاتنا نحلها ما بيننا وما بين بعض. احنا اكتر ناس هنبقى فاهمين احنا بنتخانق ليه، احنا اكتر ناس هنبقى عارفين ازاي نتصافى وازاي نحل خناقاتنا، احنا اكتر ناس هنبقى عارفين اننا عايزين نكمل مع بعض، عايزين خناقتنا دي تخلص مش حياتنا هي اللي تخلص. ودي كانت رسالة حلوة جدا وتوضحت في الآخر إن حتى بعد كل ده ما حصل والليلة عدت كان الأهل والناس اللي عمالين يتخانقوا كلهم زي ما هم، والناحية التانية لقينا أمينة خليل ومحمد ممدوح اتصالحوا ومفيش أي حاجة. فده كان دليل على إن تدخل الأطراف دي كلها من الأول هو كان سبب المشكلة، مش إن الزوجين اتخانقوا أصلا. ودي رسالة مهمة حطها الفيلم. وبرضه حط رسالة حلوة في الآخر، يمكن دي أنا بحييه جدا عليها، هي فكرة إن إحنا ممكن تكون الخناقة عدت لكن في آثار بتبقى سايباها جوانا. عشان كده برضه لازم نروح لحاجة تالتة، وهي إننا نعرف برضه إزاي نتخانق. لازم نبقى عارفين إن الخناقة دي هتسيب رواسب جوا حد فينا، فلازم ننتهي من الرواسب دي بأي شكل، لأن إحنا لو ما انتهيناش منها هتفضل الرواسب دي تزيد وتزيد وتزيد لحد ما بعد كده تبقى هي مشكلة لوحدها، وساعتها دي هتبقى مشكلة ملهاش حل. احنا عرفنا في الحلقة دي فيلم وش في وش قال لنا ازاي نتخانق 3 حاجات وهقول لكم عليهم تاني. اول واحدة اننا نبقى عارفين ان احنا بنتخانق علشان نحل المشكلة مش عشان واحد اللي يبقى كسبان. تاني حاجة اننا نبقى عارفين ان ما ينفعش ندخل اطراف كتير في الخناقة. تالت حاجة ودي الاهم اننا نبقى عارفين ازاي نزيل الرواسب اللي جوه كل واحد فينا بعد الخناقة، ازاي نخلي كل واحد ما يبقاش شايل بعد الخناقة. دي كده الطريقة المثلى للخناق، واعتقد لو طبقناها هنتخانق واحنا مبسوطين، هنتخانق ونخلص خناقتنا وكل حاجة ترجع زي ما هي، لاننا اتخانقنا صح، اتخانقنا علشان نحل مش عشان نكسب. الفيلم رسالته دي عجبتني جدا، والفيلم بشكل عام من الافلام الحلوة جدا اللي استمتعت بيها، واللي اعتقد ان ناس كتير لما شافوه يمكن كان في اختلاف شوية في وجهات النظر عند بعض الناس. في ناس بتقول فيلم ممل، وفي ناس بتقول ان هو فيلم ما بيضحكش. طبعا الضحك ده شيء نسبي مش هقدر اتكلم فيه، لكنه بالتأكيد مش فيلم ممل. هو ممكن يكون فيلم ممل لو حد داخل منتظر ان هو يكون فيلم كوميدي جدا، لان بما ان الضحك نسبي في ناس دخلت الفيلم ده قالوا لي ان الفيلم كوميدي جدا وفيه ضحك طول الوقت، فبالتالي لو حد سمع الكلام ده يخش بتوقعات عالية ان هو هيضحك طول الوقت، لكن بعد كده هيتفاجئ ان هو ما ضحكش طول الوقت، فدي ممكن اللي تخليه يحس بملل. لكن خلينا نقول ان الفيلم لا ما فيهوش ملل، الفيلم متماسك دراميا، احداثه مشدودة على طول، كل شوية انت عندك حدث بيحرك الدنيا، الشخصيات كلها مكتوبة بشكل حلو، كوميديا الشخصيات حلوة، كوميديا الموقف حلوة، من الافلام الجميلة جدا، من الافلام الممتعة اللي بنصحكم ان انتوا تتفرجوا عليها وتركزوا في رسالتها مرة تاني لو كنتوا اتفرجتوا عليه قبل كده. زي ما قلنا نعرف ازاي نتخانق ونعرف ازاي نعيش مع بعض. دي كده كانت حلقتنا السريعة مع فيلم وش في وش، واستنوني في حلقات تانية نتكلم فيها عن المسلسلات والأفلام في بودكاست الكتابة فكرة، وسلام عليكم. بودكاست الكتابة فكرة، تقديم وكتابة عادل أبو الفضل، براندنج وديزاين أحمد رأفت، روان محمد، يوسف باسيلي، وشكر خاص لحبيب حجاب وكارمن السراج.
واستنوني في حلقات تانية من بودكاست الكتابة فكرة.